اش بان لك بسعودي بغى يتزوجني وانا خفت لا نتقولب. انت مقولبه مقولبه، زعما غير هناك سميتو level، فهمتي؟ السعودي ال level الواعر هذاك stage. تزوجي بعدا المغربي، دوزي stage الاول، طلقي، تريني في المغرب وفي الصدمات مع الزواج مع المغربي، وديك الساعة سيري للسعودي، تكوني déjà عندك فكرة على الفقصة، عندك فكرة على السم، عندك فكرة على العقاب، سميتو الصمت العقابي، فهمتي؟ نقول له يدير لنا formation 3 heures لينا حنا اللي على برا. البنات، اش بان لكم؟ تيك توك ما كيخليكش commentaire خايب، العار بصح. شوفي، سيري self paramètres، ignorer les connards. والله الا bien sûr كليكي عليها. والله الا تجوجي بمغربي يطيح لك سنانك، يصمكك واحد جوج مرات، يخرجك للزنقه مع 12 الليل وانتي حامله، تجي مو تشتف عليك. دوزي دوزي بعدا، تريني، ديك الساعة سيري للسعودي، لقاك شوية مغيزه، نضرب باك غادا تلاحي عند السعودي بديك la culture ديالهم وبداك التخمام ديالهم وداك الاساليب ديالهم، طحتي على راسك. ما عرفت انا تقاداو ما بالك شي موديل ديال بلادك غادا تلاحي للسعودي، لاش؟ دعار الله، لاش؟ قولي لي، قنعيني بحاجة مره. Hypnosens حبيبه، دخلي عند بولولو. المغربي stage الوحش، كدوزي داك stage كتوقضي، كتفيقي من النعاس، كتحلي عينيك مزيان، كتولي جالسة فهمتي، و agressive، كيتحلوا لك لانطيرات، كتولي très réceptive لشي حاجة اخرى. ربما غيبرعها ماديا. تيسير واش باقيين السواعده كيبرعوا ماديا؟ نتوما فيقوا من القلبه. شنو هي تبرعي ماديا؟ وها هو التبرع المادي، ايوا الحساب اللي غتخلصي في الدوره، فاميلتو، السم ديال مو، خواتاتو اللي 100% ومليار في المية ما غيحملوكش حيت مغربيه، donc غتبقاي isolée تماك. سعودي مقرص ما غيخليكش تصاحبي مع المغربيات. اش كتخوري؟ اول حاجة غيسد عليك بوحدك، ما كاين لا صحابات لا rien du tout. تعودي باغا ديري شوية ديال الحياة sociale مع فاميلتو، ما كيحملوكش مغربيه، انت في la liste noire. النهار كله غتبقاي بوحدك تدوري في عينيك. فين غتخرجي؟ تخرجي تخدمي؟ ما يمكنش. اش غتجلسي ديري؟ اش غتجلسي ديري؟ اش غتبقاي ديري؟ لاش تخلي الحياة والحرية في بلادك ولا تمشي لشي قنت اخر ولا نتزوجو حنا بسعودي؟ شنو هي الميزة المتميزة اللي فيه؟ وشنو هو هذا الملير اللي غادي يحط لك في الصداق باش تي بعدا؟ انا واخا يحط ليا حتى 6 المليار في الصداق نمشي نعيش معاه انا وياه بداك ال vibe ديال non non لا شكرا. سحر، الله يحفظك ليا اختي، شكرا بزاف، شكرا شكرا شكرا. ها هو الفلوس دابا، انا دعا الله، ها هي عندي، ها هو عاطيك غرقه د الفلوس، اش غديري بهم؟ مرة مرات في القصريه تشري داك الدب الصفر، عاود تبداي تبدلي في العبايات، كاع ما كتخرجي كاع، بديت تسنيه هو يجي من الخدمه، جاي عيان باغي يكرزك، ها وصافي، ويخرجك يمكن نهار السبت وصافي ولا نهار الحد. فين غتخرجي؟ فين غتخرجي؟ les malls، هادشي اللي كاين. باقا تمشيو في هادشي. الله يعطيكم شي عقل. بقاي ديري live تيك توك باش ندعموك، وحتى هنا دعميني، راه كاين البادجات. والله حنينتي الله، وركي على acheter un badge، شكون حيدها لك؟ نتوما كاع العام في المواقع يا لطيف. اختي راه خدمتنا المواقع هادي، راه الحرفة ديالنا، وانتي اللي على طول العام داخله كتفرجي. السعودية جوا خايب، الله يعز المغرب. اختي وعندك الشوم، انت فين غتخرجي وفين انت فين غتمتعي بدوك الفلوس؟ فين؟ ناري، وعاد مع السلامة عليكم تحملي. يا سلام، كنتي فرحانة عند راسك درتي انجاز، وانتي بحال كتزيدي كتكملي الحفوريه ديال القبر ديالك في الحياه، حيت ولدتي مع السعودي. نهار تخمي تبغي تطلقي ما تخميش غتمشي تي ولادك ولا تي ولدك ولا بنتك، غتحطي البعلوك ولا البعلوكه. ها خصني نفكركم في les badges. Bon، les filles اللي باغيين يدعموني، كاين super chat في يوتيوب وكاين ال badge sur انستغرام. مرحبا بكم. Thank you so much. Bonsoir مايا، عافاك je me sens pas bien، باش تقدري تنصحيني؟ سيري خرجي تمشي واحد شويه، سيري خرجي على الشيطان وسيري ديري شوية la marche وزربي الخطوات ديالك وديري شوية القران في ودنك الا كيعجبك القران كترتاحي ليه. كترتاحي القناوه ديري قناوه، كترتاحي الجدبه ديري الداودي، تصنتي لداكشي اللي كيعجبك، d'accord؟ سيري خرجي تمشاي على الشيطان ودخلي وقلبي على شي thérapie ديريها تنفعي بها. ما انا عايشه في امريكا وكنطلق حيت ما مفاهماش وما عنديش الوليدات، باش تنصحيني؟ مبروك عليك الزين، شفتي ننصحك؟ مبروك عليك حبيب الحريه، مبروك عليك الزين. وفي امريكان فينا ولايه؟ الراجل بغى يدير مع المراة prenup، ايه يدير prenup ماشي مشكل، مزيان مزيان يديروا prenup، مع العلم ان مع ال prenup ملي كيبغيو يطلقوا مورا 10 سنين كاينين محاميين spécialité ديالهم يطعنوا في ال prenup. ديما كاينه شي طريقه باش غيخوروك، ديما كاينه طريقه. مايا راجلي سعودي وعايشين هكا خدامين في النمسا دابا 10 سنين. مزيان، نتوما في النمسا، c'est bien. انا في بوسطن. الله يبارك فيك. بوسطن مزيان، انت في مدينة محركة ومدينة مزيانه، واخا البرد ديالها شوية قاصح، mais مبروك عليك. زعما خصك تكوني فرحانة. البنات، خرجتي من شي خدمة كانت معذباك فرحوا، خرجتي من شي علاقة كانت معذباك فرحوا، واخا سميتو divorce mais c'est le début d'une bonne vie. ما عرفتش علاش للاسف جاي من واحد المجتمع اللي un divorce، خرجتي من الخدمة كارثه، طلقتي كارثه، alors que هذيك هي الراحه، alors que خرجتي من واحد الخدمة فيها le stress، il faut fêter ça، طلقتي il faut fêter ça. خاصك تكوني فرحانة وناشطه، ما تبقاوش تقلقوا ملي تطلقي. هذيك سميتها الراحه، سميتها tu t'es libérée من واحد العلاقة ما لايقاش ليكم بجوج. خاصكم تكوني فرحانة وراشقه لك واحتفلي. سيري شري حلوة صغيرة وديري فيها شميعه وكتبي فيها happy woman ولا happy new life، صوريها وصيفطيها لي، بحال غنتخيل اني كليتها معاك. ما عرفتش علاش عندنا كنموتوا على الدراما، كابرين في الدراما. زعما اش غنقول لكم، يا ربي يا ربي هاد la nouvelle génération يكونوا في هاد الافكار اللي كن partager. طلقات مسكينه، انت كرهتي تكوني libre، كرهتي تفيقي وقت ما عجبك وتنقصي وتنعسي وقت ما عجبك وتحيدي عليك داك الضغط ديال الوجود ديال راجل ما مفهماش معاك. عرفتي راه ملي كنتفكر tout ce que j'ai vécu، vivre avec un homme وانت ما بقيتيش مفاهمه معاه، سميتو العذاب اليومي، سميتو كتقهري كل نهار كل دقيقة. واخا تكوني خارجه الزنقة كتخدمي، ملي كتدخلي كتفكري انك غتدخلي للدار هو تلقاي كمارتو في الدار والده معاه الدراري، شاد généralement كتلقاي ما باغا تفكو واحد من كريديات بجوج ولا العائلة ما يقدروش entre guillemets، كارثة. تخيلي باغا تدخلي لدارك باش ترتاحي من يوم د العمل، كتلقاي داك الحمار اللي ما بقيتيش مفاهمه معاه، واش هذاك ديال شام من بعضياتكم وما بقات حتى شي حاجة مع بعضياتكم وغا عايشين بجوج، tu dois supporter sa gueule à la maison، c'est terrible، كارثة كارثة. وحتى هو جاي من الخدمة م stressé غيشوف كمارتك، حتى هو ما حاملش يشوف كمارتك، ولكن عايشين بجوج. Ouf، qu'est-ce que c'est terrible. C'est quoi ces boucles d'oreilles؟ شجرة ديال هاواي؟ لا، هادوك كنت شريتهم من شي magasin.